السلام عليكم. ده النموذج التاني في الشقة الغرفتين، برضو أسبوع العيد، من الجمعة للجمعة أو الخميس للجمعة، من الخميس للخميس أو من الجمعة للجمعة أسبوع. برضو بوتاجاز، غاز طبيعي، غسالة، تلاجة، أدوات مطبخ كلها موجودة معانا. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. ودي غرفة، بحر جانبي كده، مطبخ حمام. ودي الأوضة التانية، دي 3 سراير. تمام. بلكونة، ده نموذج. ده بلكونة مع الصالة، هنا فيها ليها بلكونة. ودي البحر.